السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي على قناة على اليوتيوب. إذن كما العادة أشكركم على متابعتكم للقناة وعلى دعمكم لها. جيد، إذن هذه الحصة مهمة جدا بالنسبة للناس المقبلين على اجتياز مباراة التعليم الابتدائي لهذه السنة إن شاء الله، سنة 2021. ممتاز. خلال هذه الحصة أيضا غادي نتطرقوا لمجموعة من النقاط الأساسية والمهمة. إذن حاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو مع الأصدقاء والصديقات ديالكم المقبلين على مباراة التعليم. لا بالنسبة للناس اللي ما توفقوش السنة الماضية، لا بالنسبة للناس اللي غيدوزوا المباراة هذا العام. ممتاز. إذن فكما كتعرفوا فالقناة ديالي يعني كنخدم فيها دروس وكذلك ديداكتيك مواد التعليم الابتدائي. إذن قبل البدء لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس والإعجاب بالفيديو ووضع تعليق، يعني خصو تحطوا تعليقات اللي عنده شي تساؤل فمرحبا به هنا ليصلكم كل جديد إن شاء الله فيما يخص دروس وكذلك ديداكتيك مواد التعليم الابتدائي. جيد، إذا نبدأ معكم على بركة الله. إذا كما قلت لكم هذه الحصة مهمة جدا، غادي نطرقوا خلالها لتعرف المواد اللي خصني نراجع مباراة التعليم، وكذلك الخطة اللي خصني نوضعها باش نستعد مزيان ونحضر مزيان لهذه المباراة. ممتاز. إذن فكما تعرفون كذلك فأي امتحان أو أي مباراة ضروري من وضع أو لابد من وضع واحد الخطة، خطة أعمال. يعني هذه الخطة كيفاش نراجع نستعد لهذه المباراة. نفس الشيء بالنسبة لهذه المباراة، مباراة التعليم الابتدائي. إذن خصنا نعرفوا أولا شنو هي هذه المواد فاش غادي ندوز المباراة، تكون عندي فكرة مسبقة يعني شنو هي هذه المواد اللي غندوز فيها المباراة. ممتاز. إذن بالنسبة لهذه المواد فهي المواد عندي هنا 4 مواد إضافة إلى علوم التربية والمستجدات. إذن هاد 4 المواد شنو هي؟ عندي مادة اللغة الفرنسية، ثم مادة اللغة العربية، ثم مادة الرياضيات والعلوم أي النشاط العلمي. ممتاز. أي مادة كنمشي ندوزها في الامتحان هنايا فاش كيحطوا لي هاد المادة فيها شقين، كاين شق المعارف ثم شق الديداكتيك. ممتاز. شنو هو شق المعارف؟ حيت هاد الشيء ضروري يعرفوا أي واحد غيدوز هاد المباراة، خصوصا الناس الجداد اللي يلاه مثلا غادي يشدوا الاجازه ديالهم هذا العام وغيدفعوا لهذه المباراه. بالنسبه قلنا كل ماده فيها شقين، شق المعارف ثم شق الديداكتيك. شق المعارف هنا ما يخص الدروس والقواعد، يعني هنا ماده هاد المواد هادو خصك تضبط القواعد والدروس ديالهم تعرفهم. مثلا ماده اللغه العربيه خصك تعرف شنو هو الفعل اللازم متعدي، خصك تعرف المفاعل الخمسه، هذا الشيء يعني شق المعارف تضبط الدروس ديالك، الدروس القواعد. ثم كاين شق الديداكتيك. هنا بالنسبه لهاد الشقين كل شق كيمثل 50% بالنسبه للامتحان. اذا انا ما يمكنش نقولوا لا خصني الديداكتيك اللي غيطلعني ولا شق المعارف خصني نضبطو مزيان ولا شق الديداكتيك نضبطو مزيان، القواعد بالنسبه للمعارف ماشي مشكل. لا، كاين هنا واحد الكاليبراسيون. هنا ضروري نضبط المعارف اولا ثم شق الديداكتيك 50% 50%. فاش كيكون عندي الامتحان مثلا لغه ماده الرياضيات عندي واحد 15 بوان هنايا، 15 نقطه في شق المعارف كيتبعها شق الديداكتيك 15 نقطه، اذا 50% 50%. ممتاز. اذا هنا بالنسبه للخطه اللي غنوضعها خصني نراجع هاد المواد، نراجع شق المعارف، خص نضبط القواعد والدروس بشكل جيد، خص نضبطهم. بالنسبه نبدا مثلا باللغه الفرنسيه واللغه العربيه نضبط هاد الدروس مزيان، ثم مادة الرياضيات والنشاط العلمي نضبط الدروس كذلك مزيان، شق المعارف نضبطو مزيان. عاد ندوز للديداكتيك ديال هاد المواد. اولا شنو هو ديداكتيك بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فكره على الديداكتيك؟ هنا كنهضروا على منهجيه، يعني علم التدريس، يعني الطريقه باش كندرس هاد الماده هذه، يعني التقنيات اللي كنوظفها علم التدريس. ما هو التدريس؟ مثلا تخطيط، كيفاش غنوضع تخطيط للدرس، كيفاش كنخدم جوده الدرس، يعني كيفاش كنعرف الصعوبات التي يتلقاها المتعلم. يعني ديداكتيك كثير. هنا يعني كنهضروا على علم التدريس بصفه عامه، المنهجيات. جيد. مثلا بالنسبه نبقاو دائما في ماده الرياضيات، خدمت مثلا في شق المعارف كندوز للشق ديال
ديداكتيك. مثلا المطلوب مني مثلا كتعطيني واحد الوضعيه ديداكتيكيه، مثلا كيطلبوا مني كيعطي مثلا واحد عنوان درس كيعطيوه ليا، ومطلوب مني نوضع تخطيط المرحله درس، مرحله او درس ككل. نعم. او مطلوب مني حصه، مثلا حصه البناء، كنوضع تخطيط ديالها. اذا هذا ما يخص ديداكتيك. هنا كنعطي فقط امثله باش الناس اللي يلاه غادي يدوزوا هذه المباراه تكون عندهم فكره على ديداكتيك المواد. ممتاز. اذا قلنا خصنا نضبطوا شق المعارف، القواعد والدروس، عاد شق ديداكتيك. وعلاش قلت لكم هنايا خصنا نسبقوا باش نراجعوا القواعد والدروس. مثلا ماده اللغه الفرنسيه، هذه المباراه اللي دازت هذا العام عطاوهم واحد لو تيتر، هنايا لو تيتر ديال واحد لا لوسون، واحد الدرس في لا كونجوغيزون هنايا، وقال لهم حط ليه يعني دير ليه تخطيط، يعني تخدم ليه جزازه ديالو. مفهوم؟ اذا بالنسبه لهذا الدرس اللي تعطى لهم، يعني انت خصك ديجا تكون ضابط هذا الدرس، عارفو شي المعارف ديالو، عارفهم انت اصلا. يعني حيت في الجزازه هنا راك كتكون مطلوب تحط ليه واحد التمرين من عندك في انشطه الاستاذ، لي زاكتيفيتي دو لونسينيون، انشطه الاستاذ. وهذا التمرين كذلك كتحط ليه الحل ديالو في القناه ديال انشطه المتعلم والمتعلمه، لي زاكتيفيتي ليليف هنايا. اذا خصك تكون ضابط الدرس ديالك، اصلا خصك تكون ضابط الدرس. جيد. بالنسبه لواحد النقطه كذلك، مثلا يستحسن نعرف مثلا كل درس، مثلا في ماده الرياضيات كل درس نعرف مثلا في اش مستوى كيتم تقديم هذا الدرس. مثلا نقدر تعطي لك واحد الوضعيه في الديداكتيك، شق الديداكتيك، مثلا يقول لك شنو هو المستوى اللي خصنا نقدموا فيه هذا الدرس. يعني خص تكون عندك انت ديجا، خص يكون عندك افكار مسبقه على هذه الدروس في اي مستوى ممكن، او في اي مستوى يتم تقديم هذه الدروس. نعم، هذه فكره فقط. اذا بالنسبه للمادات علوم التربيه والمستجدات، هنا هذه الماده كتكون حتى هي في الامتحان، رغم انه المباراه السابقه ما كايناش هذه الماده. اذا انتم ملزمين كذلك باش تراجعوا هذه الماده مزيان. بالنسبه للمفاهيم الاساسيه، ماده علوم التربيه والمستجدات، ملخصات هنا يعني ضروري تضبطوا هذه المسائل هذو. اذا هنا بالنسبه لوضع خطه عمل اللي هضرنا عليها قبل، يعني اي واحد كتكون عنده واحد الخطه عمل كما قلنا. يعني هنا انصحكم فقط تبداو بشق المعارف لكل ماده، عاد نخدموا لا ديداكتيك ديال هاد الماده. مثلا نبدا بماده اللغه الفرنسيه واللغه العربيه، نضبطهم مزيان القواعد ديال الدروس. نمشي مثلا دوك الدروس اللي عندي في السنه السادسه مثلا وفي السنه الخامسه ابتدائي ونضبطهم مزيان. نمشي مثلا لماده الرياضيات والعلوم ونضبط مزيان دوك الدروس اللي عندي في الرياضيات ديال المستوى الخامس والسادس ابتدائي، وندوز لشي دروس في الاعدادي مثلا في رياضيات المعادلات، النظمات، تكبير وتصغير الاشكال، العلوم. وكذلك ندوزو شي دروس هنا بالنسبه للعلوم. كنصحكم ايضا ترجعوا الدروس اللي كاينين في المستوى الخامس والسادس ابتدائي بالنسبه لهذا المقرر الجديد. يعني راه كاين واحد التطور في الدروس، ثم دروس اخرى في الاعدادي، حيت هذا الشيء كامل كيتحط في شق المعارف بالنسبه لهذه المواد. ثم كنمشي بعدها للشق الديداكتيكي ديال هاد المواد هادو، المنهجيات. ولا متبعين معايا في القناه ديالي راه كنخدم هذا الشيء، كنخدم الدروس وديداكتيك ديال كل مكون بالنسبه للغه العربيه والفرنسيه، وبالنسبه للديداكتيك ديال المادتين اللغه الرياضيات والنشاط العلمي. الى هنا تنتهي حصه اليوم. اشكركم على المتابعه، الى حصه مقبله ان شاء الله ومع موضوع جديد.